صحيتوا l'équipe، ان شاء الله تكونوا ملاح. سامي معكم. اليوم احنا حنحكوا على الانتاج الوطني، حنحكوا على خمسة and the Well of Oblivion. وشنو هذا خمسة؟ C'est un film، فيلم انتاج وطني، انتاج جزائري، film d'animation. مازال ما خرجش الفيلم، فيه واقيل ساعة و10 ولا ساعة و20، mais خرج teaser ديالو. قبل ما نحكوا على ال teaser، كاين بزاف حفايس اللي حنحكوهم على الفيلم اللي بزاف inspiré من Journey، وانا نحب بزاف Journey. Donc نبداو نحكوا شوية على خمسه. Bon، ديروا هكذا. Bon، خمسة ال projet هذا قديم déjà، projet بدا في 2015، 2015. Déjà في Viniculture كتبوا خمسة premier court métrage d'animation algérien. كي غادي حوس خمسة في جوجل، خمسة Algérie film. Bon، ماشي premier court métrage، mais bon، معليش، c'est pas grave. Découvrez la bande-annonce de Khamsa, premier court-métrage algérien d'animation, Yasmine Bouchan, 16 février 2015. 2015. Donc, 2015, قال Khamsa, le nom d'un petit court-métrage d'animation dont la bande-annonce vient d'être dévoilée. Produit par D-Click, un studio d'animation et de graphisme, le fait appel au talent de Shafiq Roua, Kamel Zakour, Khaled Chihab, Divinom, trois graphistes et illustrateurs algériens. Ok, donc ثلاثة هادو خدموا عليه. نعاود نولو parce que كاين une petite polémique، mais نحكوا عليها في la fin. Donc تشوفوا خمسة هاوليك inspiré من Journey. كنت على بالكم Journey، je نحبو بزاف، خرج في PlayStation. نشوفوا شويه، بعد نشوفوا trailer. هذا trailer القديم، هذا اللي وراه في 2015. ما تقدروا تشوفوها لو كانت هذا trailer عنده 7 سنين déjà، ماشي trailer، بالك هذا court métrage. Team le trailer for a short film. Ok، هذاك الوقت كان مازال ما projet ما بداش تاع court métrage. المهم la team c'est Venom، كمال زاكور وشفيق رواق. نعاود نقولوها من بعد. هذا القديم، تحبوا تشوفوه روحوا شوفوه في Vimeo. نشوفوا جديد، نشوفوا trailer جديد ونكومونتيوه. Mais قبل ما نشوفوا trailer جديد، اللي ما على بالوش شنو Journey، Journey jeu هذا خرج PS 3، ما عاود خرج PS 4. شباب بزاف، تحفة فنيه، داير بزاف les magazines الاخرين عطاو له game of the year. يعجبني بزاف هذا ال jeu، donc انا كنت انسبيرو من ال jeu هذا، c'est magnifique parce que يعجبني. Ok، نشوفوا trailer هاوليك خمسة The Well of Oblivion ونكومونتيوه en même temps. Déjà حاجة الأولى ال graphic art عجبني fort. نقصلو شوية. C'est magnifique، vraiment شباب، visuellement waouh، vraiment top. Dama Films، Déclic. لم يبقى أمامك الكثير من الوقت. بالعربية دايرة. Bon، انا personnellement ما يعجبنيش هاد ال doublage، mais peu importe، تقدروا ديروا doublage en anglais ولا بالدارجة ولا بال français ولا ما يهمش. المهم graphiquement top، ça fait plaisir تشوف هكذا، تعرف باللي تقدر دير des productions بهاد ال niveau في الجزائر و l'équipe قاعد algérienne، vraiment chapeau. كي تشوف هكذايا ça n'a rien à envier les productions mondiales، surtout quand on parle studio هكذا indie indépendant fort. Graphiquement قوة، ال gold on black و les contrastes et tout، fort. Même la musique، bonne ambiance. ما باش شكون دار la musique، mais انتيك. خامسة وبئر النسيان، خامسة The Well of Oblivion، nice. إن أهم الذكريات تتشوه. Vraiment fort, vraiment bravo, c'est beau. J'ai ماذا بيا نشوفو، راني vraiment نستنى نشوفو الفيلم. ما على باليش وقتاش يخرج. Bon، لازم يروح les festivals وكذا قبل ما حيخرج، mais كي يخرج نروح نشوفو، c'est sûr. للانتقام من صاحبها. دركا كلش positif ليا، mais كاين une petite polémique دوك نقولوا عليها. كي تشوف générique، apparemment كاين eu des changements، كاين ناس خدموا في ال générique وما داروهمش. Music composer design توبياس ليلجا، okay، good work. واش كنت نقول؟ كاين الناس اللي شكاو. Donc نعاودو نولوا la team originale اللي كانت هنايا، كان فيهم هذا شفيق رواق. كي نروحو شفيق رواق، apparemment il est pas très content، apparemment نحاوه. هاوليك هذا اللي في الوسط، وهادو الزوج الاخرين كانوا يخدموا معاه. Donc, واش يقول شفيق؟ Je remercie tous vivement. J'attends toujours une réponse des producteurs chez Déclic et co-scénariste et co-réalisateur. تسمى هو apparemment il a co-scénarisé ou co-réalisé، mais ما داروش في ال générique، ما عطاولوش crédit. اللي ما على بالوش شنو générique وشنو crédit، كي يخلص فيلم ولا كيديروا فيلم، يديروا يوري لك كاع الناس اللي خدموا فيه، اللي participaو في الفيلم هذاك. وكي تخدم فيلم، même اذا كنت ما كملتش ال projet ولا، لازم تكمل. تشوف انا شافك كتب la bande-annonce officielle de notre film خمسة، spoiler، je constate que mon nom a été retiré. Bon، j'espère que هاد العفسة حتفرا. Bon، كيما قلت لكم، انا ما عندي حتى دخل، bon، ما قلتها لكمش، mais ما عندي حتى دخل مع هذا ال projet، ما خدمت هذا ال projet، ما على بالي وقتاش بدا، شكون خدم، شكون ما خدمش. راني à 7000 كيلومتر من ال projet، راني نشوف من بعيد ونحب ن commenter هاد العفايس خاطر راني في ال domaine تاني تاعي تاع les films. Vu que راني في ال domaine تاع les films، نحكو شوية على les génériques. Par exemple نحكو، par exemple نشوفو les génériques، نروحو نشوفو générique تاع Toy Story، كاع الناس اللي خدموا فيه ils sont cités، حتى ماشي غير الناس، حتى اللي هاد العفسة يعطوا لهم production. تشوفوا هنا production babies، هادو هما، ça veut dire les bébés اللي زادوا، ولاد الخدامين اللي زادوا فوقت اللي كانت la production تاع الفيلم، باش تشوف non seulement cité وكاع الناس اللي خدموا والناس وولادهم. نعطي exemple انا les films اللي خدمت عليهم. Par exemple نروحوا لموغلي، هذا موغلي، نروحوا هذا site IMDb، Internet Movie Database، فيه كاع يعطيك data تاع les films كيما موغلي هذايا. تقدر تروح تشوف كاع اللي خدموا عليه، تروح تشوف زعما cast، وراهي cast، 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 cast and crew، ت cliquer cast and crew، تروح تشوف زعما انا خدمت في visual effects، تروح visual effects، تشوف كاين déjà 860 واحد. ندخلوا visual effects، كاين 860 واحد، اضرب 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 حتى تلحق سامي لاموتي visual effects، تدخل تلقى كاع يعطيك les films اللي خدمت عليهم. هذا c'est le crédit. لازم كي تخدم فيلم، كاين des films اللي خدمت عليهم، par exemple Blade Runner خدمت عليه غير في ال début ومن بعد بدلت شركه، رحت من الشركة هذيك، mais je suis toujours crédité. هذه حاجة مهمه، لازم كي un فنان، un artiste يخدم في un projet، لازم يكون crédité. J'espère que يفروها هاد العفسه، parce que c'est dommage que تكون حاجة qui entache ça، surtout que الفيلم يروح les festivals، les festivals يسمعوا باللي كاين un conflit d'intérêts ولا كاين un conflit وين كاين des artistes قالوا خدمنا، on n'est pas crédité. انا شفنا une production algérienne تما مليحه، ماذا بيا ال problème هذا يفرا ونروح نشوفوا الفيلم parce que يبان لي شباب بزاف. Voilà، قولوا لي واش رايكم les gens. ان شاء الله تكونوا شفتوا trailer. قولوا لي واش رايكم في trailer، واش رايكم في هاد l'histoire هذه كاعيتك. والحلقة القادمة ان شاء الله نعاودوا نولوا les jeux، mais كي يكونوا les films ولا نحكوا. داير واقع نحكي على Top Gun هاد الايامات، واش رايكم؟ ولا نحكوا على Evangelion. السلام عليكم les gens، à la prochaine.